كناخذوا خريجين من تخصصات مختلفه اللي كيشتغلوا في تخصصات مختلفه وكيجيو باش كيتكلموا مع الطلبه كيتقاسموا معاهم التجربه ديالهم كيقولوا بحال دابا في لو مارشي دومبلوا ها هما لي شوز ا ايفيتي ها هما لي شوز ا prendre en considération ها هما لي شوز اللي ربما vous devez préparer maintenant puisque vous êtes en train de faire vos études ولا بد vous pouvez déjà commencer à penser à votre premier entretien. Commencez à penser à comment préparer votre CV, etc. هادو شي حوايج اللي واحد خاصو يتعلمهم هو باقي في المؤسسه ماشي حتى يتخرج عاد يبدا يفكر في هاد الحوايج هادو وربما نتوما عندكم مده ديال الدراسه هنايا اللي هي قصيره ربما 3 سنين فالواحد على الاقل ابتداء من النهايه ديال السنه الثانيه ديالو ولا البدايه ديال السنه الثالثه يبدا يفكر في كيفاش غيمكن له يدخل سوق الشغل لان كما قلت لكم الا سنى حتى ابخي 3 ans حتى كنتخرجوا خصنا واحد شهرين 3 شهور ديال الراحه كنبداو عاد نوجدوا لو سي في كنبداو عاد ندوزو لي زونتروتيان سا بو تومبي في دي بيريود اللي ماشي بحال دابا في الصيف ولا في لا فان داني اللي كيكونوا لي ريكروتمون واقفين دونك كومونس ا se poser des questions كومونس peut-être à se désespérer كنبداو نستريسيو لي بارون لا بريسيون اكسيتيرا دونك كنظن الواحد خصو يدير في راسو هاد الفكره ديال الدخول الى سوق الشغل قبل ما يتخرج ماشي حتى التخرج هذه بالنسبه للناس اللي باغيين يدخلوا مباشره لسوق الشغل كاينه واحد الفكره ثانيه اللي ربما يفو با ليكارتي حتى هي ديال لونتربرونيا كنظن انه بالنسبه للديزانجينيور بحالكم كنظن aujourd'hui il y a beaucoup d'opportunités d'entrepreneuriat parce que c'est des métiers qui sont quand même pointus اللي فيهم عندهم واحد التخصصات اللي ربما ما كاينش بزاف ديال المدارس اللي كيديروها فالواحد ربما كذلك يفكر في امكانيات انه يخلق مقاوله ولكن ساسوسي افيك كيلكان يقدر يدخل مع شي واحد اللي ربما عنده دي فون ولا عنده تجربه اكثر منه ويديروا مقاوله ويمكن لهم هما ديك الساعه يبداو يشتغلوا هما نفسهم ويشغلوا ناس اخرين فهذه كذلك واحد الفكره كيفو توجور غاردي اون تيت ماشي ضروري ماشي نساوها بزاف دونك كما قلت لكم لاكس الاول سي لو بارطاج دو ليكسبيريونس لاكس الثاني اللي هو ليد او ريكروتمون دونك حنا كنظموا كل سنه كنظموا سكون ابل لو جوب فير اللي هو معرض التشغيل هذا معرض التشغيل كنجيبوا فيه تقريبا ما بين 20 حتى 30 شركه اللي كنديهم الافران كيديروا لو سالون ديالهم تما وكتكون اون اوبورتونيتي اون اوكازيون بالناس ديال ان فيت لي زيتيديون ولا الخريجين لي نوفو لوريا باش انهم يتعرفوا بهاد الشركات هذه يباس دي زونتروتيان il leur pose des questions يعرفوا سوق الشغل كي داير الى اخره وبيان سور كتكون اون بريباراسيون على لافونس لهذوك الخريجين هذوك قبل ما يمشيو يدوزوا لي زونتروتيان ديالهم وهذا الحمد لله اون سيت اني اون ايتي على 7e ou 8e édition دونك 7e édition كانت هذا العام هذا في افريل دونك وهذا التظاهر اللي كتنظمها الجمعيه ديال الخريجين ماشي الجامعه اللي كتنظمها من الجمعيه ديال الخريجين علاش لانه اولا حنا اون سيت فاسيليتي دو كونتاكت مع لي زونتربريز عندنا بزاف من اللي كيشتغلوا في لي زونتربريز دونك اون في مارشي لو ريزو بحال قلت لكم عليه توتالور دونك هذاك لو ريزو ديالنا كنتصلوا بالطلبه اللي كيشتغلوا في شركات بروكتير كوكا نيسلي الى اخره وماشي فقط شركات عالميه بل كذلك شركات محليه وكنشوف كنحاولوا نجيبوهم سي بيون يعني لي زونتربريز كيديو باش يجيو باش يشاركوا في هذا التظاهره هذه كمان سي با اكستراوردينير مي كتكون مناسبه للخريجين باش تكون عندهم اول علاقه واول لقاء مباشر مع المشغلين دونك لو ترويزيام اكس اللي هو او نيفو هذا بالنسبه للخريجين بالنسبه لي لوريا دونك ديفلوبي لو ريزو بحال قلت لكم توتالور حنايا تقريبا 2750 خريج كل واحد في مدينه كل واحد في بلاد كل مجموعه كاينين في واحد المناطق كل واحد عندهم واحد التخصصات وكنحاولوا اون فو كابيتاليزي على هذا لو ريزو هذا علاش لانه برومييرمون سا ايد لانسيرسيون دون لو مارشي دو لومبلوا بالنسبه للخريجين ولا كذلك حتى الناس اللي تخرجوا عندهم تجربه وبغاو يبدلوا الخدمه دونك ils peuvent se connecter et puis بالنسبه كذلك الى ربما on a besoin de lever des fonds on a besoin du sponsoring ولا شي حاجه يمكن نتوجهوا لهذه المجموعه هذه وفي هذا الاطار لي زوتي دو كومونيكاسيون اللي كاينين واللي تقريبا سيغتينمون كلكم كتعرفوهم سي فيسبوك دونك on a un groupe sur Facebook ديال تقريبا فيه 2400 ديال الاعضاء واللي هو فيه كيكونوا لي زانفورماسيون ديالنا اون بارطاج لي زانفورماسيون بيان سور on partage les photos des événements c'est ludique mais en même temps c'est un outil de communication bien sûr on a notre mailing list etc et tout ça c'est un travail اللي كيتوجد من قبل ماشي سي با ان travail اللي ربما
Bien sûr, quand l'association est créée, il y a une partie de l'information qui est certainement au niveau de l'école, donc ça peut faciliter quand on fait un réseau sur Facebook ou sur LinkedIn, c'est très facile, on envoie l'information et puis après ça circule et puis après tout le monde se retrouve avec le groupe. Alors le quatrième et dernier axe, l'EHOA a participé justement dans les débats d'actualité ديال المغرب. فكما كاين واحد العمل اللي هو على مستوى ديزون القاعده اللي هي الطلبه الخريجين الى اخره، كاين واحد العمل اللي كنقوموا به على المستوى ديال ليماج، ويعني ربما كنظموا مجموعه ديال اللقاءات مجموعه ديال الندوات عندها علاقه بالسياسه عندها علاقه بالاقتصاد وكتستدعي شخصيات الى اخره، وهذا الهدف ديالو هو الخدمه ديال الصوره ديال الجامعه وديال الخريجين ديالها وديال الطلبه ديالها. فربما اخر تظاهرات ضمنها كانت هو تيديكس اي واي، ربما ما عرفتش واش كلشي كيكوني لو كونسيبت ديال تيديكس، مي سي اون سيري دو كونفيرونس qui est organisée par différentes associations qui يجيو متدخلين اللي كل واحد كيتكلم على ان اكس ديالو. Ça peut être la technologie, ça peut être le design, ça peut être la musique, ça peut être le théâtre, ça peut être n'importe quoi, mais ils sont là pour s'inspirer, pour écouter, donc هذه نظن كذلك ندوى على التغييرات السياسيه اللي كتعرفها البلاد ديالنا، نظن على لا كونستيتيوشن على لا نوفيل كونستيتيوشن، دونك مجموعه ديال التظاهرات اللي كيفون اسكو ليماج ديال الجمعيه ديالنا وديال الاعضاء ديالنا اللي تيري فيغ لو. وهذا يعني الحمد لله هذا العمل اللي قمنا به جعل بانه الجمعيه كتكون ممثله في الشخص الرئيس ديالها في مجلس الاداره ديال الجامعه اللي كينعقد كل سنه واللي فيه شخصيات منهم مستشارين ديال صاحب الجلاله، فيهم وزراء، فيهم مديرين المؤسسات الكبرى. دونك الجمعيه كسبت واحد الثقه واحد لا ماتوريتي ديالها اللي جعل انه كيسون ريبريزونتي او نيفو دو كونسيل دادمينستراسيون. دونك هذا فوالا اون غرو يعني الجمعيه ديالنا وشنو كنقوموا به. كنظن بانه الخريجين ديالكم ولات اي مؤسسه ils gagneront beaucoup à avoir une association de lauréats qui soit active, qui soit impliquée. Bien sûr, كل واحد كيتخرج كيكون لو بروميير سوسي ديالو سي الخدمه ديالو، سي لا فامي، سي اكسيتيرا. مي ولا بد ما نساوش هذه القضيه ديال لو ريزو، لان لو ريزو هو واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف واللي ربما ما كنعرفوا القيمه ديالها حتى من بعد. ملي كنكونوا طلبه ربما ما كنهتموش بزاف، ولكن ملي كنتقدموا من بعد كنعرفوا القيمه ديالها والاهميه ديالها. Et puis donc voilà, après si vous avez des questions, le site ديالنا c'est www.aa.ma donc